بيك طه الجيزاني، محمد دحلاب، زاهر، برافو كاندي بارك زاده، مرحبا بكم. به حضرت لك عفاف اليوم، حضرت للضيف نتاعنا، للضيوف نتاعنا، حضرت لكم un petit zapping. ال zapping هذايا فيها بعض من les génériques اللي خدمهم طاهر الجيزاني. ايضا باش نشوف مع بعضنا بعض الحفلات اللي قدمهم طاهر الجيزاني، كيف في افتتاح مهرجان سوسه، مثلا حنين تقريب nostalgie، عرض اسمه هكا. ايضا باش نشوف مع بعضنا حفل شارك فيه طاهر الجيزاني مع سونيا مبارك، الحفلة هذايا تكريم لغارسيا لوركا، بالطبيعة صورناه في برنامج زوم على الثقافه، زوم على المهرجان. خلينا نعمل promotion شوية للبرنامج. على الابواب. ثوب رشيد، نشوفوا بعضنا الروبورتاج بعد كان نرجعوا. والريح تعصف بينا، عندي أمل بين الضلوع فيك، شمس الربيع نهار تشرق لينا. خدمت على لوركا تو 4 سنين، خلال عرض رحلة في المتوسط غنيت له قصيدة لحنتها وترجمها لي الأستاذ فرش شوشان. ترجمات غارسيا لوركا، فرش شوشان اللي قام بالترجمة، وقعدت كتابته ولا صياغته صياغة شعرية باش نجم نطوعها كلحن. كانت وراء كل أغنية فكرة معناتها. الحقيقة الأفكار اللي تشتغل عليهم تلقى أفكار أخرى بما أنها ترجمات، يعني الطريقة نتاع التعبير تختلف، ال profondeur معناتها العمق كان مختلف. إن شاء الله الكساء الموسيقي يكون في المستوى وكهو. حنين هو normalement حنين nostalgique، معناها غني قديم. اليوم باش يكون العرض مع الفنان محمد دحلاب ودور الفورتي. هو الحنين ما ينجم يكون كان كي نرجعوا للاغاني العمالقة اللي تربينا عليهم واللي قاعدين توا نتعلموا منهم ونسمعوا فيهم. عرض الافتتاح اسمه حنين، وعطينا حنين 3 points suspension nostalgie. حنين معناها تكريم جماعي، بوكي معناتها باقه فيها الفنانين الكل كما معناتها نوار، اما باش يكونوا فنانين معناتها من كارم محمود للجويني مراوحه هكا، مثلا الورده الجزائرية، ام كلثوم، الفيروز، هكا حاجات. Ne me quitte pas, il faut oublier, tout oublier, qui s'enfuit déjà, oublier le temps des malentendus, le temps perdu, à savoir comment oublier ces heures qui tuaient parfois à coups de pourquoi le cœur du bonheur. Ne me quitte pas, ne Ne me quitte pas, ne me quitte pas. هذا التكتيك من عند الموسيقار طارق الجيزاني، انه اعتمد ممكن اسم وفي سوسة اسمه نادر قيراط ومحمد دحلاب. الحقيقة اول مرة نعملها انا الحقيقه، خاطر متعود نعمل عرض اسمه كذا، ما عنديش دخل في les têtes d'affiche. انا ونادر ومحمد صحاب، رانا قراب. علاش لا نعملوا حاجة sur scène فيها شوية جديه.